ها المشجعين العراقيين، صار لكم درس تبطلون اللواقة؟ ادري رونالدو بن عم ابوكم، لك ما تستحون، ومجهزين للكرامية ومجهزين للما اعرف شنو، وانتم كاتلكم الفقر، اشتريتوا البطاقة ب100 دولار ما اعرف بيش، وتصيحون ما عندنا فقر. شلون فقر؟ تناقض. جاتم بدال ما استقبلت هاي البنية المعوقة، خطية خطية نجلة عماد، اللي رفع لها العلم العراقي في فرنسا وانعزف لها السلام الجمهوري، رئيس الوزراء ما مسوي له هيك. زين، بدل ما تستقبلونها، تتبرعوا لها، يزرعوا لها اطراف بهاي تكتاتكم اللي اشتريتوها للملعب، صار ما اعرف مليون دولار ما ادري ايش قد. لك صدق ما تستحون، اي والله مشجعين العراق كلكم ما تستحون. زين لو لا؟ وانا رجال كنت قبل اشجع، لما شفتها لواقه بطلت، لا اشجع نادي عراقي ولا نادي اجنبي ولا منتخب، ودائما اتمنى للمنتخب العراقي يخسر، زين، لان يفوز هم طلقات مال لواقه، العالم البريئه تموت. والله عاشت ايدك رونالدو، لان ذول مشجعين ما يستحقون الاحترامات. تحياتي لرونالدو لان ضربكم بوري. لا لا، واللواقه يردون جورجينا ما اعرف شو اسمها مرته تجي. والله خزيتونا، فضحتونا فوق الفاشينيستات وبنين الموسوي وقومها. والله ما اعرف شو احكي، قمنا نخجل نقول احنا عراقيين. والله تحياتي للشرفاء فقط.